بكم من جديد مستمعينا تتفرجوا فينا في اللايف وتشوفوا في سي خالد بن يحيى دونك لو ديريكتور نتاع لاجونس تونيزيان دو لا فورماسيون بروفيسيونيل. سي خالد انجينيور، سي خالد ما شاء الله خبره كبيره. سي خالد باك جراوند نتاعو في المانيا، البدن تونسي، المخ تونسي الماني، التكوين نتاع انجينيور، وهذا الكل يعطينا برشا حاجات باهيه اذا نحبوا نحطوا تصور جديد واستراتيجيه جديده. العمل في الخفاء يخدم برشا في الخفاء، وانا ديما نشد في سيف باش يجي، وهو يحب ديما اذا وقت اللي فما حاجه ووقتها يجي يحبش يجي جوست باش يحكي هكاك. سا سي اكستراوردينير ويحسب لك سي خالد. سي خالد زروان، شفما في زروان احكي لنا. زروان فما انا مركز تكوين اللي اكسبسيونيل خاطر المناخ اللي فيه دوبوي دي زاني معناتها دي ديسيني من احسن المراكز اللي عندنا. من احسن كما قاش الاحسن برشا فيه باش ما يغيروش من بعضهم بالحق من احسن المراكز في جو جميل جدا ومناخ نتاع فورماسيون. بكري جبت لك على حكايه الكار نتاع لاكومبانيمون اي لا ريلاسيون افيك لونفيرونمون، هذوما نسميهم المرافقه والعلاقه مع المحيط. L'idée derrière Schneier, c'est de dire une population qui s'intéresse à la formation professionnelle, des chercheurs de formation, يجيو المراكز باش يشوفوا ينجموا يشتغلوا في المركز هذاك. ماذا بينا ناخذوهم قبل ما يدخلوا يفير دي انترفيو باش فوار البروفيل نتاعو يتماشى مع لي سبيسياليتي الموجودين في المركز هذاك ولا لا، ومن بعد pour l'assister dans l'intégration في وسط المركز. Ça يجيو جماعة من بعيد، il faut savoir l'intégrer في الفوyer في الريستوران في les ateliers du centre et tout ça. Et du coup خلقنا ce nouveau corps, le corps d'accompagnateur et de responsable d'environnement. L'idée c'est quoi derrière? C'est s'assurer que le jeune a un vis-à-vis au niveau du centre au cas où أمور مش هي عنده قلق حاجة مقلقته peu importe عنده toujours un vis-à-vis. اليوم نجم يتوجه للمنشط، نجم يتوجه للمتكون، نجم يتوجه للمدير. ساعة ساعة ينوس با دو لو فير. Alors قلنا فما حد il est dédié pour ça, c'est l'accompagnateur. D'accord. Et l'accompagnateur il sécurise le parcours نتاعو في وسط المركز. اش عملنا تو في زروان؟ في زروان on a digitalisé le processus. C'est-à-dire كي يجينا لو جون on crée un dossier de fond باش نفهموه لو جون هذايا. علاه جانا، شنو هما لي تالون نتاعو، وعلاش يحب يقرا في المركز هذاك، وعلاش الفليه الفلانيه. سا يحب يقرا اون سبيسياليتي خاطر بوه قال باش يقرا الحاجه الفلانيه في السونتر. مي سا كورسبون با سي تالون. ليدي سو لو دير هاهم لي تالون تاعك. عندنا هوني لي سبيسياليتي هذوما في المركز، لكن عندنا مراكز اخرين افيك دوتر سبيسياليتي. يجي نشوفوا شنو الحاجه اللي تساعدك. Et tout ça dans le digital. عندنا une fiche à l'apprenant. بعد أي حاجة تصير في وسط المركز on la retient pour reconstruire le parcours du jeune. علاش؟ خاطر يجي وقت on doit calculer l'employabilité du jeune. شو معناتها؟ معناتها tenant compte de la conjoncture tout au dehors du centre في l'environnement. اش عندنا معامل، اش عندنا سبيسياليتي، شنو la conjoncture économique ما إلى ذلك. Et le jeune a tout un parcours. تحسب لي سكيلز نتاعو سواء تكنيك اي سي سوفت سكيلز، هارد سكيلز سوفت سكيلز، pour savoir تقول انت شنو هما لي شانس دو سو جون دو تروفي ان بولو في المارشي. Et de là on peut créer cette cartographie d'employabilité في تونس. سي ترافي دو لونغ الين، ما تخافيش عليك نحكي لك هذايا حكايه سافا بروندر 18 سنين مش بتاع بروغراماسيون شهريه. مشوار الألف خطوه يبدا بخطوه. سي وانت اي جوست اوزي لو فير. Alors Zarwen s'est proposé en tant que pilote de cette plateforme. Le développeur حطينا على ذمة المركز، ils sont en train d'affiner le mode شكون يدخل les accès، شلون يكتب بالضبط غادي، شلون يكتب بفاسون كو الاخر نجم يفهمها. فكي مشينا لزروان بالحق ça fait plaisir. غزونا الاخرين غادي قالوا nous sommes honorés de piloter la plateforme هذه في زروان. Alors faites-le, la plateforme est à la le développeur est à la on va évaluer cette plateforme Inch'Allah fin juin. Si ça réussit, on passe directement au mois de septembre. Le tour Thani avec une dizaine de centres. Inch'Allah d'ici fin de l'année prochaine, le centre le système d'accompagnement.
اكستراوردينير. باهي باش نمشيو في سؤال من عند مستمع، باش نمشيو في الكونساي اكسبريس تو سويت. كونساي اكسبريس. جانا سؤال سي خالد من عند مستمع اسمه ابراهيم. المستمع هذا يقول انا ديجا نخدم في مؤسسه، جو ترافاي دون اون انتربريز، لكن اون باراليل نحب نطور من كفاءتي. لكن يقول لك تطوير الكفاءه نتاعي موجود عندكم في لي سونتر، موجود في لي سونتر نتاع الفورماسيون بروفيسيونيل. يقول لك انا باش نمشي لسونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل يلزمني فيزيكمون نتنقل. مع خدمتي ما نجمش بيسكو نخدم، ما نجمش نسلم في رزقي، مي اون ميم طون نحب نطور كفاءتي. يقول لك فما حل ولا ما فماش؟ وحتى كان ما فماش فماشي حل قدام خممتوش فيه سي خالد. داكور. اليوم بالنسبه للخيان اللي عندهم خدمه معناتها يخدموا دي زونتربريز ويحبوا يعملوا الترقيه المهنيه، فما باساج عندها اسم دونك الترقيه المهنيه. الترقيه المهنيه فما حاجه بريفي اللي موجوده اللي اون كور اسمها الترقيه المهنيه معناتها يتصلوا باللي زونتين دو سي ان اف سي بي بي، دونك اسمها سي ان اف سي بي بي اكزاكتومون تابعه وزاره التكوين المهني والتشغيل، ويعملوا مطلب في الترقيه المهنيه، ومن بعد يدخلوا دون دي كلاس الفورماسيون تصير ا ديستانس. ايوه فما اون بلاتفورم يدخلوا لها، وفما لي فورماتور دو لا تي اف بي نفس الشيء يخدموا في زاده حتى مع التعليم العالي في دوتر سبيسياليتي، وفما نوع تاع كوتشنج معناتها لابرونون بوز دي كيستيون، وفما لو فورماتور كي ريبون. دونك عن بعد هذاك كل شيء عن بعد افيك دي فاس بريزونسيال. التكوين المهني ما يخفاش عليك فما برشا حوايج تخدم باليد. انتو الاختصاص فوالا كي نحكيو على ستوديو ما تنجمش تقول لي ستوديو باش نعملوا فاسون تيوريك ما يفوتوا شيء. هذوم كل الموجودين يلتحقوا بال لي زونتين دو سي اف سي بي بو امبورت معناتها موجوده في الجمهوريه الكل، ومغادي يوريهم بالضبط كومون سانسكرير وكيفاش يدخلوا في المنظومه هذيا. اللي ما عندناش بار كونتر هما ليكيفالون دي موكس. هذا هو لي موك ام او او سي. هما لي كور اون ليني. لي كور اون ليني هما غراتوي في العالم كامل. ما عندناش على خاطر في البروجي دو لا ديجيتاليزاسيون دو لا تي اف بي نو سوم انكور او ديبي. اليوم قاعدين نقول نحن قاعدين في رقمنه الاداره، ولكن باش يجي وقت اون دوا ديجيتاليزي لا فورماسيون ان سوا. سا فا بروندر دو تون، معناتها ما نجمش نقول لك راهو عام جاي بحوالي نجي نحكي لك على الحكايه هذه، لا سا فا بروندر دو تون خاطر مضبوطه برشا بالمونتاليتي نتاع لي فورماتور نتاعنا نتاع لو بارتاج دو لانفورماسيون. اليوم بعض الاساتذه في التعليم العالي ولا وفي حتى في التكوين المهني في مخه الكابيتال نتاعو سو كونتون دو كور اللي هو خلقه. العالم تو تبدل، مش ذاك الكابيتال نتاعو سي با لو كونتون دو كور، على خاطر لي كونيسونس سو اكسيسيبل بارتو. تعمل ضربه جوجل اون توف كل شيء. Alors la façon comment on partage l'information هي لو كابيتال. فلازم هما خدمه كبيره تخدم au niveau de nos formateurs pour digitaliser la formation. Une fois ندخلوا في اللوجيك هذه on va créer les MOOC qu'on va mettre à disposition تاع طالبي التكوين. مي ما نخبيش عليك ça va prendre encore 4-5-6 سنين. مي سا فياندرا ديجا. وي انا فاهمك. فما شكون ممكن يقول هوني 4-5-6 سنين على موك. وي خاطر ساعات راهو عبد قبل ما تمد له الكريم شونتي يلزمك تمد له الخبز. ما تجيش الواحد ما عندوش خبز تمد له الكريم شونتي. دونك فريمون احنا في تدرج سي ابراهيم. دونك اللي بعث لنا لو ميساج نتاعو دونك فما حاجه موجوده اللي هو ينجم ينسهر فيها بارتي تيوريك. هو صحيح ما عطاناش اختصاصه في كي خلى ميساج على سيرفر فوكال نفكر 70 11 5 5 5 il a pas laissé sa spécialité. كاش ديما نقولوا خليونا في الميساج نتاعكم لو بلوس دو ديتاي بوسيبل في غضون تريكتي، لكن اعطيونا ديما لي ديتاي باش احنا الاجابه نتاعنا تكون لا بلو بريسيز بوسيبل. دونك فما هذيا لا سي اف سي بي بي الترقيه المهنيه موجوده، ومراكز التكوين الكل على ذمته. معناتها ينجم يتصل اتو مومون بالمركز التكوين المهني وينجم يبوسا كيستيون، والخاين غادي ينجموا يعاونوه في الحكايه هذه. فوالا دونك موجوده. بتات هو ما خممش باش يمشي سور بلاس، نقول لك صعيب ياسر تكون اي فما موجوده. ريت كيفاش ساعات نحكموا عن بعد، لكن موجوده فما حاجات. وهوني زاده الوزاره ولا سور لا كومونيكاسيون. فوالا سور لا كومونيكاسيون سور لو ديجيتال، خاطر كومونيكي في الشارع ولا بالاوراق راهو الناس الكل راهي على فيسبوك وعلى لي ريزو سوسيو. سي خالد كلمه الختام في 20 ثانيه. الاسبوع هذا هو الاسبوع الوطني للتكوين المهني.
فما بليزيور اكتيفيتي ونطلب منكم الكل باش تدخل على لي باج نتاع لا تي اف بي ونتاع وزاره التكوين والتشغيل باش نشوفوا اش عندنا en termes d'activité. عندنا un programme très riche. اليوم عندنا une convention avec Microsoft qu'on va signer. غدوة عندنا دي convention نتاع شراكه مع سي اف سي بي والانيتي qu'on va signer. الخميس عندنا الكونكور نتاع الطبخ. ومن بعد لو هايلايت دو سيت سيمين صرا مهرجان الوطني للتكوين المهني. ف جو فوز انفيت باش تتبعونا في هذا الماراثون من ديزاكتيفيتي في هذا الاسبوع. برافو اي بون فون اي بون كوراج. يعطيك الصحه. والباب محلول ديما ليك سي خالد، للوكاله، شكرا. للوزاره، لاي حد ينجم يطور في التشغيل ويحسن في التشغيليه نتاع الشباب نتاعنا في تونس.